الافتراض الأول أن الصين لن تشكل تنافسا حقيقيا اقتصاديا مع الولايات المتحدة الأمريكية. لماذا؟ لأنه عام 1979 كان اقتصاد الصين لا يمثل أكثر من 5% من الاقتصاد الأمريكي، وبالتالي أنت لا تنظر إلى الصين كمنافس اقتصادي أبدا. الافتراض الخاطئ الثاني أن الصين كلما تقدمت اقتصاديا وكلما انفتحت كلما أصبحت أكثر حداثة، أكثر غربية، أكثر مركزية، توجها نحو المركزية الغربية، أكثر انفتاحا ليبراليا. وهذا في الحقيقة لم يحدث، لأن الصين استطاعت أن توائم ما بين الحزب الشيوعي وما بين الاقتصاد والانفتاح الاقتصادي. في الانفتاح الاقتصادي الصيني سار درجات، يعني أصبح يتضاعف في الحقيقة كل 7 سنوات مرة. النمو الاقتصادي الصيني كان أكثر من 10% عبر سنوات طويلة، وتضاعف كل 7 سنوات مرة. ولكن الحزب الشيوعي وهيمنته على السياسة والداخل الصيني لم تتغير كثيرا.